سلام كبرات تخاتل تليلو تيفي كما يوعلكم لو معلتي عسر تحمشت قنبت كل تشحن عسران حمشتانيو حفشاو نايلومي مدبنا بزعبا عب زوبادو تقراي هزبي رايا زرعيو قبر ملسي تصاوعيت كوينات ناي دبرتين زملكتن حفشاوتي دبرتين زمرحو هو حات نبر ويكاز قجل عدما نبلو عب كما يكون تاتالون كنرينا فيدرال منغستي إثيوبيا تكالات ناي حزب تግራይ حفشاو تكالات ناي فيدرال نمحلاو نت حزبي نمرغغان دحري مبرار دبرتين زمرحو حوحاتون زخونه حدش ነገር ክፍጠር ስለዝኽእል እዚኦም ብጀካ ኣብ ኩናት ኣብ ሰላም ክነብሩ ዘይምኑ የሓይልታት ክሳብ ዝኾኑ ነዚ ሁሉ ኣብ ግምት ብምእታው ኣብ መቐለ ኣቲ ዝርከብ ኣቀድም ኣቢሉ ከዓ እዚ ናይዛ ጨቋኒት ጉጅለ ህወሓት መራሒ ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ወይ ደብረ ጽንተት ንብሎ ከምቲ ኣብ መላእ ከተማታት ትግራይ ብጀካ ኣብ ዞባ ደቡብ ኣብ ኩሉ ኣብ ግዜ ጌታቸው መፈንቀለ መንግስቲ ኣብ ዝገበርሉ ማሕተም ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይን ቤት ጽሕፈታት ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይን ብምምንጣልን ብምቆጻርን መፈንቀለ መንግስቲ ዝገበርሉ ከምኡ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ እቲ ስጉምቲ ኣቀዲምና ዝገበርናዮ ክንጅምሮ ኢና ናውገጽና ኢና ኢሉ ተተንቢ ነይሩ ወይ ከዓ ሓቢሩ ነይሩ ሕጂ ኣብ ትግራይ ካብ መግዛእቲ ናይ ደብረጽዮን ዝመርሑ ህወሓትን ጀነራላቶምን ነፃ ዝበሃል ወይ ከዓ ሓራ መሬት ዝበሃል ሓራ ህዝቢ ዝበሃል ካብቲ መግዛእቲ ሓራ ዝኾነ እቲ ዞባ ደቡብ ወይ ከዓ ህዝቢ ራያ ዝበሃል እዩ ስለዚ እሱ ከዓ በታ ውዕል ፕሪቶሪያ መሰረት ምስ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣብ ትሕቲ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኮይኑ ነብሱ ኺኢሉ ክኸይድ ጸንሐ ህዝቢ ካብ መግዛእቲ ህወሓት ነፃ እዩ ለዚያ ኣብኡ ዝረኽብዎ ቦታት መክሰብ ኣብኡ ዘለዎም ጥቕሚ ኣብኡ ዘለዎም ሓይሊ ከይስእንዎ ስጉምቲ ወሲዶም መፈንቀለ መንግስቲ ናይቲ ግዜያዊ ምምሕዳር ናይ ደቡብ ናይ ህዝቢ ራያ ኣካይዶም ክቋፀሩ እዩ ፀውዒት ኣቕሪቡ ወይ ከዓ ሓበሬታ ሂቡ ደብረ ጽንተት ነዚኣ ስዒባ እዝራእኹሞ ሎሚ ወላ ትማልውን ኣብ ዞባ ደቡብ ዝተኻየደ ግብረ መልሲ ናይቲ ህዝቢ ኣብ ልዕሊ ፀውዒት ኩናት ናይ ደብረጽዮን ብጣዕሚ ነቲ ተረፍ መረፍ ናይ ደብረጽዮንን ጉጅሉን ርእሶም ዝሕመመ ነይሩ ማለት እዩ ኩናት እቲ ዞባ መናሃርያ ኩናት ገይሮም እንተጥዒሞም ምስ ፋኖ በቲ መንገዲ ተራኺቦም ንስርዓት ብልጽግና ሰላም ንምኽላእ ንህዝቢ ትግራይ ኣብ ኩናት ንምንባር እዮም እቲ መደብ ሓንፀሞ ነይሮም ሻዕብያ ከምኡ እውን ርዱ እዩ ምክንያቱ ካልእ መፍትሒ የብሉን ግን ነዚኣ ዞባ ደቡብ ትግራይ ማሕንቆ ፈጢርላ ኣሎ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ ዝፍጠር ኩናት ወይ ከዓ ዝካየድ ኩናት ወይ እውን ዞባ መናሃርያ ኩናት ንምግባር ዝከኣል ከም ዘይኮነ ኣመስኪሮም ኣለዉ ህዝቢ ትግራይ ብጣዕሚ እንድሕር ዛ ማለሲ ኣብ ትግራይ ብልክዕ 50 ዓመት ሙሉእ ዝኾነ መማረፂ ፖለቲካዊ ሓይሊ ኣይተፈጥረን ህዝቢ ትግራይ እውን ከምኡ ርኢ ኣይፈልጥን እዩ ብሰንኪ ፕሬዝደንት ትግራይ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ግን ናይ መጽሓፍ መሰል መጽዩ ናይ ምዝራብ መሰል መጽዩ ናይ ምክታዕ ሓሳብ ከም ሃብ መሰል መጽዩ ውድብ ከም ውድብ ካልእ መማረፂ ጌርካ በቲ ዝተመርፀ ውድብ ወይ ከዓ በቲ ዝተመርፀ ሓይሊ እውን ክትመሓደር ከም ትኽእል ኣንፈታሪ እዩ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ስለዚህ ህዝቢ ትግራይ ካብኡ ተበጊሱ እዚ ሕጂ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ
زرأخمو معات بانرات أسرحو حسابو زغلص بصحفن بدمصن بخلتيو حساب غليصو ناي سلام حساب ناي سلام دليت كيرس هافتو من محدار زوبا دوب تسمعكمو بقى እዚ ጉጅለ እዚ ጸረ ህዝብ ትግራይ እቲ ህዝብ እንተሪእኹሞውን ንልእኽቶ ሻዕብያ ዝስከም እንግዳዕ የብልናን በቃ ህወሓት ልእኽቲ ናይ ሻዕብያ ንሕና ኸ ኣይንኸውንን ኢሉ ንሕና ልእኽቶ ናይ ህዝብና ደኣ ንስከም እምበር ወይ ከዓ ናይ ህዝብና ጉዳይ ደኣ ንስከም እምበር لأختنا ناي شعبية عين سكمن لأختنا ناي شعبية مسكم مالت نتجراي ناب كينات مئتاو نيتوبيا خا سلامة مزراق مالتي تجراي بحنفش فيش منبر وعل بريتوريا مفراس إثيوبيا خا نابدي قزبله كينات مئتاو مالتيو لأخته شعبية سلازي تا من قدي حزب رايا حزب زوبادوب عصيو والو تا ناي كينات من قدي ناي سلام من قدي أقفحيو كفيت والله أبزوا دوب بقى شعبية دفيو نبعل دبرتين أقديدو بفنشام أقديدو بمعكورم دا تفتفه بحقوم النواقع اتخوينات تزي جميرو أبزوا دوب تقراي زكايد كوينات يلن زوا دوب مسراويتو حرامريت تقراي حجوكا دحر قرب جزء تجراي ملئت حرام مريت تكونيا حزب تجراي ملوء خا حرق خوني already موت ناي دبرتين زمر حوحات ويكانا يزون جل آدم نبلم زلنا رينا يلنا سلاز جيتا شو أسفاون سلاوي من قدتات كتعراري دجنا زبلو بوتاتات كمرز كاب حزب تግራይ زرفو نبرتن هابتن كم حدر ديو ويس نخالع علامة أسمرا مهلاو يقلصالو أما قالون دبرتين زمرح حوحات دحرتا كاب بوليتيكاو ودب ناي إثيوبيا مبرارم أما قالون بجك حدا እቲ ጨቋኒ ጉጅለ ናይ ኣደመ ኣብ መቐለ ከም ዘየለ ይግለጽ ኣሎ ኣበይዳ ኣብ ከባቢታት ሽረን ኮሚሉ በዓድዋን እዝታት ዝግለጽ ዘሎ ስለዚ ምስቲ ምእታው ናይ ፌደራል ፖሊስ ናይ ኢትዮጵያ ምስቲ ምስጓግ ካብ ፖለቲካዊ ውድብ እዚ ኩሉ ተታሒዙ መሓውራት ናይ ዝጉጅለ እዚ ናብ ሻዕብያ ገጹ እዩ ዝዝርጋሕ ዘሎ كم تزحسبوا نابزو بادو ناتتقع كوينات كولع ويكا من هاريا كوينات نمقبار نتزوبا زي كونسي هجينا بشعبيا قصيو محاوراتو زتقع زلو كدحن عادحناني بلالو شعبيا خدحنان تخوينو خا كوينات يقولع زلو دبرتين زمرح واحد دبرتين زمرح واحد كساب كوينات زي ولع شعبيا خدحنو ايكلني ايدحنني بشعبيا زدحن كوينات انتخفيتو دراي كوينات كخفت كاع عاقم يبلون دبرتين زمرح واحد ابيم تدالي حزب زوادو تግራይ ወን ተዳሊ حزب تግራይ ወን ተዳሊ بملو نبعلهم وانت ما قديدم حزمهم زلو سراويت كواغو لما يخولون يم عدل ابزز رخبوا هاديمم نغزؤمن ناب حرام مريتن يوردلو تز طرحم يمزلوكو حزبي حزو بجكا شعبي هذا حزو نغير يلا ولا حدا يحزن حزب ناي شعبي هرفان كا سراويت تግራይ بقى نسو نواحت براتات كخون دبرتين زمرح واحد كا سراويت كقربو سمو معن بزيع مخنياتو ابي ارترا نسراويت ኢትዮጵያ خገጥም ዝኽእል ሰራዊት የለን يترف نسراويت ኢትዮጵያ خገጥም ዝኽእል سي من يزدخم سراويت ዝባል مسفانون كواغا زي يخእል እዩ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ሰራዊት እቲ ናይ ኢሳያስ ሰራዊት ምክንያቱ ፋኖ ዝባል سي እቲ ዝደኸመ كموتن كواغا ان زيدل ጉጅለ ይምሽ مسؤون ገጥማ ይኽእልን ሰራዊት ኢትዮጵያ
بكل نتن أزتهانة سرع قمنا زوننن مش كله أزوارات معبل تكنولوجي تحجزه سلازخ زيام كيدما زي أخا أيقونة فريسة سراويت حرام مريت أفريسواي أب أحمد ونافريسواي حزب تجراي ونافريسواي حزب تجراي ريهم أخم حزب زوارو نلأخت شعبية زخون قد عايب أنا يموت دات هذه بقى خلاص ردا حلفهم وانت سمعهم ونحنا سلام بركوينات عين مرتن إذا قد جل إذا عندار قد جل بعلو بزفتره ودي يقول ليلو ودي يقول بقى كتس كم زي كده مش كلهم دليت لو ناي مش كلهم دليت لو حيلتات كا مش كلهم حيلتات دليت لو تخا بحوار كنسرحين يلو مش تسراويت حرام مريت تجراي يخون مش برجيتنا حمودي يخون مش منقسي إثيوبيا يخون مش كله طلع شعبية مالتي مش كله طلع هو حد ما دبرتين زمرح هو حد مالتي مش كلهم زيهم نسلام حزب تجراين كالوت حزب تاتن حابيرنا خنسرحين يلو كم تعب كل تشحن 10 شمنتن استفترة أبزالام بسا بس حزب إيرترا خا حوس وزبالة حزب تجراين حزب إيرتران كوم وخم فترناي سلازي نخوينات زي كنا صمدو نقبرسي نناي حزب تات سلام إذا حزب زي بزم كل التقجلة موائلو خدامة زنيحي شعبيات ما رئيكم أخم 9 شمنتن بفرنجون رئيكم أخم كل اليوم سلازي لأختناي ردع حلفهم زيا نزيا أنصار يملسو كندامة زي كناسي لكع خمتانا يكل تشحن 10 شمنتن بسلام حوسوس كنبل نايلو نسلام بسلام كنبر تحاويسنا كنبر نايلو نخوينات هاي نمرزن اترف دا وشتناسي مستي عم معدونا زولو حاونا حزب تجراي ونسي حزب إيرترا ونسي تحاويسنا إنا ننبر لكم بلكع خا كابتم كالوت إذا مجلسناي ردع حلفهم أما حدار زوادهم نسايا اتوانا ناي حد حزب نايزي أبكل التبوت عزولو حزبي أبدو بنسمين زنبر زلو إزيهم صمدهم نخويناتي شعبيان دبرت إن زمرحو جوقانو قجلن بزيهم زركب سلام ناي حزبي يلم بزيهم زركب كوينات تراي مفتح زي بلو كوينات نزل عالمنا قد صال زغي أطفيهم ناخد أفو خمان زي كل كندين ديما أطفيهم نرى نوعلهم كن زي طفو سلازي إزيز مثل اتي نايزون قجل زيهم أتهالالوا كام مقالة زوات أيو أما مقالة بجاكا حد كادرتاتهم من كالوت أبتي وسان ترى ناي تقجل زي ركوبن يوم زهلومبر اتخالق كاب عدوان كاب شرن عدوان جميرو خسابس مرايم تزرقي حزلو هذي نخدحن مزقجل لي ناب تقجل لي زقع زلو تقجل لك أكوينات كي ولع عاد حنون يخم تزولكم حزب زبادو بتقرأ كا أجهيدو ملس هبيو سلام حزبنا الزرق مجلس دبرتين بترنقاوم أبلع لحزب رايا استعوج خوينات صحتار مجلسي دبرتين بترنقاوم أبلع لحزب رايا استعوج خوينات صحتار مجلس ناي دبرتين سي بترنقاوم دحر دقيم أبدوب كوينات يلن مريتنا هيوتنا سلامنا دوباو زبا مجمرتا دوباو زبا رهرهين برقجت كفترلو أي قبعن دمت حزب رايا يسمع ناي وشتنا قداي بعلنا وانا بعلنا هنا زتصوعنايو ناي كويناتن دحرتن حايل سلازيله دبرت ينن محاور كان عدخم وعلو حانت تجراي حدا مزاي تلقو شعبيا زقبل انقدعا يبلنان عجا مرجان حزب رايا ببعلو طرح يوسن ابزوبادو بزغبر تصعنو زمص فتح يلن بشم حربኛታትና ስድራ ስዋኣትና ነባር ዓቕምናን
زقبر شقط دويبل بمثلني أين مرحن حريانا سلامي ببهلنا نخور عنبر ببهلنا أين سكونن مخته زحنششة قجلة تقبلنا يبلون كباب يوم محدارنا زتنكف فنجال قجلة أين عقسن إذ خلو هزب رايا زجرحن استزاربون نسلام كتصوع أبتو زوبا خوينات كي كايد من نهاري خوينات كي يخون مو غيرا تግራይ عود خوينات كي تخون زصوعي عديتات زوبا دوبون نسله ملع من سي تግራይ نسله ملع حزب تግራይ تنبركيخن دمنا نبعه سلام لمينن نسلام لمينن نخوينات تحسيمن نسلام لمينن ريخم ما يخم تنبركيخن مهللا غيرا تمهليلن فطاري كسمعن نمنه كابز عبي ناي سلام صاوعت يلن حزب تግራይ نخوينات كاب قدمو تحسامي دلاي سلامن دلاي حونتني كوينات اي منن كو حزب تግራይ تمال مسيلنا اينا كلنا ورورنا قتلنا النمبر زيهم بعلم بزفطروا خويناتيو ورار تخايلو نعوم كدحن كحزب منسي تግራይ كا 1.5 مليون طفيو كم تقول لك زي زبلو برچقون سباري اغديفانا العاليا تحرد اذن غجله زيهم كا مسباري ام تعارقهم نلعاليهم ندحانيهم يحردلو زي اب تግራይ مالسي زفطر ايفلطن جن اب تግራይ كساب شعبيا زي دفقهم زي غنصهم وي كا يالا حساب زي بلوم بعل دبرصين زفطر كوينات ايهلم اندحر دا ناي مودا تا سلامن كويناتنا ابن اسياسن يازل بقى ابي سراويت مكلخال ኢትዮጵያ እንደሕር ዳ ናብ ዶባት ዛላምበሳን ጉርሰርናይን ራማን ካልኦት ቦታታትና ጸግዕዎም መንገድና ይዕጸሎ ኢሎም ክልጥዮም ሻዕቢያን ደብረጽዮን ዝመርሖ ጉጅለን ኩናት ኩልዑ ይኽእሉ እዮም እዚኣ እንተ ገይርዋ ተኻለይትኻ كدحنن كحزم دحر دا جميرو ابي خنياتو اخيباتات كنكايد كبليوم ميدياتات تتقيمم ابو ومبر هو حد ودبنا هو حد እንዳበሉ خجمريوم ካልኦት ነገራቱን ክፍጽሙዮም ንህዝቡን ከካላብቱ ክፍትንዮም ፖለቲካው ገስጓሱን ከካይዱ ክፍትንዮም ነዚ ሁሉ ኸአ እቲ ቦርድ መረጻ ባዕሉ ዓጺዎ ስለዘሎ ስለዘይ ፍቀደሎም አቢ ስጉም ተኸጅምር ክፍትኒ لازم نزي عدل زي التقييمهم كا شعبيا جمروا خبلهم خلي كي نزي ولا حد يلا كجمروا نسم بعلم كجمروا عقم يبلهم ناي بجت حطهم تخليو خالق خمت تخلي جن عقم يبلهم شعبيا انت دفيهم كجمروا يم ابن تقدمهم كجمروا خليهم إشياسون توتا عرف سلا زي دلي كجمرهم خلي جن كل مدلوات تودي سراويت ኢትዮጵያ ተዳልዩ ህዝብ ዘባደቡን እትቦቱ እትኹይናት አው እንደም ገብሮ ዝደልዩ እትቦቱ መናሃርያ ኹይናት ከይኸውን ተዳልዩ ሰራዊት ሓራመሬት ትግራይውን ድልው ስለዚ ኩል ነገር ተዓጺዎም ይዘም ጉጅለ ዘም زيات مسلنا لما أنت مدبي كبرات خاتل تدلتي بي أبناء صباح مدبنا خصام نراقب سلام حضروا سلام